الماء روح الحياة ومنهل الكائنات، يهمي ثمينا نفيسا من مزنه المطرات، ليحيي الأرض زرعا يضر بعد موات، فكل ماء أم لنهر فرات، قلب وشريان نفس فاحفظ فؤادك. بير بالمعطور، مشروع الحياة، صدقة جارية، عن الشيخ عبد الحكيم بروخ أبو بكر، جزاهم الله خير الجزاء ويبارك في أموالهم وأولادهم وذرياتهم ويسقاهم من نهر الكوثر، ويجعل الله هذا العمل الخيري في موازن حسناته.